الاخوان، السلام عليكم ونتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نشرحوا حركة ال explore حسب طلب بعض الاصدقاء، ونشوفوا الطريقة ديال التنفيذ ديالها. حركة حسب طلب بعض الاصدقاء اللي بغاو يعرفوا حركة ال explore. شنو هي حركة ال explore؟ حركة ال explore ممكن ديرها للحساب، ممكن ديرها للفيديو، ممكن ديرها لل live. مثلا الحساب، كنجيو هنا السهم اللي في الحساب كيطلع لك هاد الطابلو. هنا ممكن تبارطاجي ال compte ديالك بطريقة، وهنا في هاد الشطر الثاني اللي كاين الواتساب، الفيسبوك، كاين الاولى اللي هي نسخ الرابط، يتم نسخ الرابط، كتسمى حتى هي in explore. كتبارطاجي ولا من كتبارطاجيه مع شي منصة من المنصات اللي كيكونوا عندك. وكاينه حركة explore الحقيقية اللي من نهار خرج تيك توك حتى لدابا، اللي هي اللي efficace، وغادي نشرحها. هي هاد الطريقة، كتجي كتمشي حتى ل autre، كاين اللي عنده المزيد، كاين اللي عنده autre اللي داير باللغة العربية. هنا كيطلع لك هاد الطابلو، يعني هذه هي حركة ال explore. غادي نشرحوها في فيديو بطريقة اخرى. مثلا حركة ال explore الفيديو، يعني انت ما تقدرش ديرها الفيديو ديالك، ما كتحسبلكش الفيديو ديالك، كاين في فيديو نتاع صفحة اخرى ممكن. كنجي للسهم هنايا، كنضغط على السهم، اي عندي مثلا نسخ الرابط، عقلوا معايا على الرقم 744. احنا درنا نسخ الرابط، بغينا نديرو حركة explore حقيقية، هي هذه. هنا هذه هي حركة ال explore. حركة ال explore يعني انت كتمنح التيك توك انه يبارطاجي ال live ديالك ولا الفيديو ديالك ولا الحساب اللي كدير له ديك الحركة explore، كيبارطاجيه مع 10 ديال les personnes، 10 ديال الحسابات اخرين، يعني بطريقة عشوائية. هذه بالنسبة لل explore. بالنسبة للطريقة الثانية لل partage، تقدر ديرها حتى في الفيديو ولا في ال live، هي بضغطه مطولة على الشاشة. هنا كيعطيك تيك توك الاذن انك تبارطاجي 60 ولا 40 واحد اللي كتكون عندك في اللائحة. كنهود معاهم ارسال ارسال، كنبارطاجي معاهم حتى الاخير مثلا، وكيعطيك اضافه الا بغيت تزيد واحد 15 مزيد من الاصدقاء مثلا هكذا. كدير ارسال. هنا كما شفتوا معايا في الرقم ها هو كان 744 partage. دابا غنخرجوا نشوفوا واش تزادوا هادو اللي درنا ولا ما تزادوش. OK، ونعاودو نرجعو ونمشيو للفيديو. هاهي كيما كتشوفوا 756، كانت تقريبا 744. اتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو، وشكرا ومرحبا للجميع.